سير سقيه داك الشلطو. مسح الكاميرا ديالك، مسح الكاميرا ديالك. هي غير الضوء. حيدي لي زيت. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. باغا تزوج اختي؟ ايه السي الفقيه. سماك الله. فاطمة. فاطمة. فاطمة شحال في عمرك فاطمة؟ 29 عام. فاطمة 29 عام، فين ساكنة؟ ساكنة حاليا في فرنسا. في فرنسا، واش كديري تما؟ واش خدامة؟ واش كتقراي؟ اش كديري؟ لا هاد الساعة غير كنخدم مرة مرة صافي، ماشي ديما. يلاه جيت. نعم؟ قلت لك كنخدم غير مرة مرة، يلاه جيت. ما عندكش الأوراق؟ لا يلاه جيت، جيت فيزا اسبانيا ومن بعد جيت. باقي عندك الفيزا ولا تقادات؟ لا تسالات. فاطمة 29 عام، فرنسا، اش كتخدمي دابا؟ شنو الخدمة اللي خدمتي؟ مرة مرة هكا غير ménage سويعات. وفين فيك الزواج؟ أنا أرملة وعندي وليد عنده 9 سنين. فين هو؟ في المغرب؟ آه. واخا، وهاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ المهم نقولوا من 30 حتى ل 42. من 30 حتى ل 42. وكيفاش بغيتي هاد العفريت هذا؟ المهم يكون ولد الناس ويتقى فيا الله. نعم؟ قلت لك يكون ولد الناس ويتقي فيا الله وصافي، ويكون مهم يكون باغي يتزوج ديال بصح. ولا كان في المغرب؟ وانا حاليا انا هنا ما عنديش باش نفيدو ولا يفيدني. يعني خصو يكون في اوروبا حداك. واخا. واخا معنا فاطمة 29 عام، أرملة، عندها وليد في المغرب، هي الآن في أوروبا بدون أوراق، مهتمة على شي ولد الناس. إلا كان شي ولد الناس معقول يكون ما بين 30 و 40. شوف هاد الزين الصافي. السلام عليكم. السلام عليكم. خويا فين ساكن؟ بلاتي اخويا نلبس واحد التريكو. راه فين ساكن؟ فين ساكن؟ في المانيا. المانيا فيش بلاصة؟ برلين، كولون، شتوتغارت، فين؟ روستوك. في واحد المدينة في الشمال سميتها روستوك. اوه اميمة العزيزة الله يحفظك ليا. شكرا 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 شكرا، الله يحفظك. قبل ما تكلفي لي على راسك الله يكبر بك، شكرا بزاف. ايه صيفط لي الكاميرا بلاتي نشوف. تفضل اسيدي. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما كتبانش بالعمامه كتبان دابا. السلام عليكم، كي داير السي فقيه؟ وعليكم السلام، بخير اخويا. الحمد لله، كي داير انت؟ بخير الحمد لله. Spreek Deutsch؟ Ein bisschen. كي داير الامور؟ مزيان الحمد لله. انت حي في الالمان؟ الالمان. ورينا المانيا، ورينا المانيا بشوشم. نوري لك الشتاء. وريني الالمان من شرجم يا اخي، نشوف الالمان. الالمان انا نوريك الالمان الرجولة. ها انت السي الفقيه سمع الشتاء. هنا فيها الشتاء الصراحة. ها انت السي الفقيه. تبارك الله. انت ساكن بوحدك ولا؟ بوحدي. وماشي حرام هاد الزين يسكن بوحدو؟ واش غدير السي الفقيه؟ كنت مزوج. طلقاتني المرأة. طلقاتك؟ كنت مزوج بألمانيا. علاش اخويا طلقاتك؟ علاش؟ ما تفاهمناش اخي فقيه. وتتا عفريت تتا عينك زايغه. الاوروبية صعبات الفقيه. تا عينك زايغه تتا. لا عينك خضرين عيدورو. لا حاشا الفقيه. لا؟ راك عايش في اوروبا، راك عارف الاوروبيات كي دايرين العقلية ديالهم صعابات. انت مزوج بالمانيا؟ متزوج بالمانيا. كيفاش تزوج؟ كيفاش تزوجتي بها النهار الاول؟ شنو كيفاش تزوجتي؟ اشرح لينا par internet. باش نحاولوا par internet. فين شفتي عندي؟ لا شي مده، شي في 2015. شكرا. 2015 هي تعرفت عليها في انترنت، يعني par internet، وتزوجنا. الله يحفظك يا اميمة، شكرا شكرا. اي زيد. ايوا ما كتبش الله، جيت لهنا بقينا مده وفي الاخر تفارقنا. هادشي اللي كاين رفقي والله العظيم. واخا تفارقتوا. واش كنتي كتبغيها باش تزوجتي بها ولا تزوجتي بها على الوراق؟ لا، كنت ناوي مع المعقول، ولكن فاش تجي دارت لي مشاكل بزاف. انا واش هي اللي دارت لك الوراق؟ هي اللي دارت لي الوراق. دارت لك الوراق ودارت لك المشاكل. يعني انا ما تيكونش عارف الانسان. تزوجنا في المغرب، بقات معايا عام في المغرب ياك، ولكن فاش طلع لاوروبا و يعني كانت دارت بسميتي، كان كلشي بسميتي، خلصت موراها بزاف. يعني المان تيهضروا مهدين بزاف، يعني مبدرين تيبدروا بزاف. واخا واخا واخا. ودابا هاد السيدة ناوي على الحلال ان شاء الله. عارفه هي ما عندهاش الاوراق وكاينه في فرنسا. اييه. قول لي انت، سمعت من النداء ديالها. قول لي انت كي داير الطبيعة ديالك؟ انت انسان مسالم ظريف ولا ولد الناس ولا ولد الحرام؟ اعوذ بالله. لا لا والله الا ولد. انا كنسولك، قول لي واش انا ولد الناس انا ولد الحرام؟ الناس، وكنبغي الخير للناس، وعاونت الناس بزاف هنا، حراقه جزائريين مغاربة بزاف، ماشي ديما اي واحد يحتاج شي حاجة، لان هنا ما كانوش مغاربة بزاف، ودابا ولاو تيدخلوا المغاربة بهادشي ديال اللي بغى يدير شي ديبلوم تيجيو بزاف دابا لهنا المانيا، surtout في هاد البلاصة هادي فين كاين انا في الشمال. ملي جيت انا لهنا ما كانوش المغاربة، ما كنت عرفت مغربي. عشت انا 7 سنين و 8 سنين ما كنعرف مغربي. يلا بداو دابا تيدخلوا مؤخرا هادوك اللي تيديروا Ausbildung، يعني ديبلوم، تيكون تيقرا اللغة في المغرب، تيشوف شي شركة هنا تيدفع ليها ولا كذا، تيعطيو فيزا باش يجي يدير ديبلوم هنا خدام. قول لي اخويا، قول لي سماك الله بعدا. حميد. سي حميد، شحال في عمرك؟ انا في 43. 43 سنة. حميد 43 سنة. اش كدير في الحياة دابا انت؟ اش خدام؟ حلاق. المحل ديالك؟ لا ماشي ديالي. خدام. خدام. ها سالينا الله. ولكن انت باين خدمتي بزاف في الحياة ديالك. وضروري الفقيه، خدمنا في المغرب وخدمنا هنا في المغرب، شحال تكرفسنا وشحال، راك عارف. الله يسلمك. بنادم تيكون ساكن في شي مدينة صغيرة، راك عارف المغرب. انا ما اصلي من تادله، تعرف تادله؟ الله يهدي الله يهدي. من تماك بالضبط. واخا حميد 43 سنة، خدام حلاق، مزوج ومطلق بالمانيا. البنية كتسكر كتكميش كدير؟ لا لا ما تنسكرش، تنكمي. كتكميش كتكمي الكارو ولا الجوانات؟ الكارو تا مرة ماشي يعني ماشي مدمن. الجوانات ما كتكميوش؟ لا لا ماشي. الكارو ما عمري انا كميت الجوانات، غير الكارو. ما كدير حتى حاجة اخرى من غير الكارو؟ درنا دابا شحال هذا. ماشي ما درناش رفقي. ما تقولش على الماضي، كنهضر معاك على دابا. دابا ما كدير؟ لا دابا حاليا لا. الحمد لله. كتصلي ولا ما كتصليش؟ مرة مرة. مرة مرة. واخا، وهاد السيدة ناوي معاها المعقول ولا باغا دوز الوقت؟ الا كانت هي ناوية المعقول، انا ناوي المعقول ان شاء الله. يلاه هضر معاها، تفضل هضر معاها. السلام عليكم. السلام. سميتك ما قلتي؟ فاتين. فاتي. فاطمة. وانت؟ انا اختي، انا اللي تنطلب من البنت اللي باغيين مستقبلا هي تكون بنت الناس، بنت عائلة، تصون الراجل في الغياب ديالو ولا في الحضور ديالو. صافي شي يمكن لي. انا عرفت عندها، قالت لي عندها ولد. ماشي مشكل. وانا الحياة في اوروبا راه صعيبة ماشي سهلة، راه هي عارفه. ربما راه جات. شحال دوزتي في فرنسا؟ انا فرنسا ماشي بزاف، يلاه شهر ونص دابا. انا دوزت في اسبانيا واحد شهرين ونص. الجو ديال المانيا راه معروف فيه البرد وفيه بزاف ديال الحوايج. المشكل ديال المانيا. شوفي انت شنو هي الشروط اللي عندك زعما قدام السير؟ انا كما قلت لك بغيت شي راجل اللي كما قلتي يصون مراتو يحترمها. قربي التليفون باش نسمعوك مزيان. قلت لك سي صحيح، قلت لك كما قلت سي صحيح، انا بغيت راجل ديال بصح اللي كما قلتي يصون المراة ديالو، يتهلا فيها ويحترمها، هادشي اللي بغيت. وراك عارف عندي وليد حتى هو راه داخل في الموضوع. يعني ماشي مشكل. انا سمعت النداء ديالك فهمتي، داكشي علاش طلعت بلي سمعت بلي راه عندك وليد. شحال في عمرك قلتي لي؟ 9 سنين، 11 سنين. الله يبارك. وهادشي اللي يعني اصلك من المغرب؟ من اكادير. ماشي من اكادير. الله يبارك. هادشي اللي كاين الفقيه. اش بالك اخويا؟ هادشي يعني انا قلت لها الشروط ديالي انها تكون بنت الناس وتكون يعني تصور راجلها في الغياب ديالو ولا في الحضور ديالو. هادشي تقريبا اللي انا داكشي اللي عندي راه قلت لك ان شاء الله. ما نشوفوا الجمهور تا هو اش بان لكم الاخوان؟ اللي مرتاح بهاد الناس يبتسم، واللي ما مرتاح يبكي. يا ربي السلامة. عملوا شكرا. يا ربي يا ربي يا ربي. اي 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 الله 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 الله. لا لا مزيان. لا لا كلشي ناشط. الخفاء هادو كلشي ناشط تبارك الله. جنود الخفاء هادو الناس تا هما تبارك الله عندهم واحد ما شاء الله النظرة زوينة، يعني الناس كلهم فرحانين. الله يسهل لكم. الله يخليهم فرحانين. الله يخليهم فرحانين. هادشي اللي كاين. شوف دير ليها abonner. الله يحفظك اخي. abonner. اي مرحبا، راني درت لها. درتي لي abonner. درت ليها abonner دابا. الا كان ان شاء الله سي الفقيه كتسالني اسد ماشي دابا. الله يحفظك الله يحفظك كاميلو. شكرا اخويا. الله يحفظك الله يحفظك. لا لا شوف عندي هما شوف اي واحد كيطلع عندي انا الاسد عندي هو نشوفو مشى طريق الله وتزوج ودار وليدات، هذاك هو الاسد عندي والله العظيم. خصوصا الناس الله بادين انا نبغي نشوفهم قدام. الفقيه راه براسو اسد، براسو اسد. وانت عارف والله الا تيسولني الاخوان ديالي تيقول لي شاد عني هذا العرندس هذا. كان واحد الفيلم كنا تنتفرجوا فيه في الصغور، كان تيقول لي العرندس هو الباشق هو الغضنفر هو القسوره. والله ما عرفتو انا الفقيه كانت تعجبني هاد السمية، كان ديال واحد الممثل قديم كنا تنتفرجوا في واحد المسلسل كتعجبني هاد السمية ديالو العرندس. انت راك واحد القمقام منك ما كنتي القمقام منك. الله يحفظك السي. القمقام راه هو العرندس. شنو زعما الشرح ديالها؟ وشنو هو القمقم؟ القمقم زعما لا القمقام هو العرندس. وشنو هو الشرح ديالو زعما تيهضر بزاف ولا هو الاسد؟ احسن. فهمت. القمقام العرندس الاسود لبعضها. اي والله يسهل عليك اخويا. الله يسهل عليك اخويا. انت بخير. الله يطول في عمرك. الله يعاونك. الله يعاونك. الله يعطيك الله يعاونك. بلاتي السلام عليكم. اش كتغوت اختي؟ لا لا معايا عاد الدريات. ديري وجهك ديري وجهك. دير وجهي بلاتي. هما دابا راه غيهربوا، ولكن انا شاده مع تهبط مع تلقى راسها تبلوكات. السلام عليكم. شكون هذيك اللي حداك متكي حداك؟ اش كديروا تما؟ والو، اش كندير؟ ما عندنا. هذيك انت كي لاصقه فيك تما، قولها تبعد منك. بعد مني اختي. اش لاصقه فيك تما؟ اش كدير فيك تما؟ اش كدير؟ لا والو، هادو خواتاتي جالسين. وخواتاتك ديروا شوية ديال التيقار، شوية ديال الحاجز، ماشي شي لاصق في شي. واه شوية ديال كلمة نهضر معاك، كلمة نهضر معاك. دوره نهضر معاها، دوره. لا دايرة الحجاب ما. الحجاب، حجاب. نسمع الحجاب تقول هادي ما كتتنوضش من جبهتها طايبه بالصلاة. ايوا بينها وبين ربي. بينها وبين ربي. زيد انت شنو بغيتي تطلعي؟ بغيتي تزوجي ولا؟ لا بغى الله. وهذاك الخاتم ديالك؟ هذا عادي، خاتم عادي. داك ذهب ولا جالوق؟ ذهب. انت ساكنة في الامارات؟ ساكنة في الامارات. اش كديري تما؟ خدامه. فاش؟ خدامه كوافيره. شحال اللي خضرت معاه في الامارات كتقولي كوافوره؟ ايوا الاغلبية ديال البنات المغرب كيخدموها في الصالون. واخا سماك لا؟ سميتي ساره. ساره شحال فهمت؟ 36. 36 عام. فين ساكنة؟ ساكنة في خريبكه ولكن مقيمة في الامارات. الامارات. ساره 36 عام في الامارات، خدامه في كوافور ياك؟ قولي لي فيك زواج؟ مطلقه. قولي اقسم بالله ما كنتفلى عليك. اقسم بالله ما كنتفلى عليك. لا زعما ناوي المعقول. بطبيعة الحال، علاش انا طالعه وموريه كمارتي. الله يسهل لك هادشي، بغينا نتفلى على بعضياتنا وصافي. هذاك الشيء اللي كاين. ومرحبا باي انسان باغي معقول، مرحبا بك. ربي يخليك. ساره 36 عام ساكنة في الامارات، خدامه كوافوره، مفايت فيك الزواج؟ منفصلة، مطلقه. مطلقه، عندك الاولاد؟ لا. مطلقه بدون اولاد. فيك كنتي مزوجه في المغرب؟ مزوجه في المغرب. تزوجتي عن حب ولا عاد تزوجتي بزز؟ لا لا لا، الزواج ديال العائلة كعارف. ودابا انت حسيتي براسك زربتي في الزواج ولا في الطلاق؟ لا في الزواج طبعا، الطلاق راه انا اللي طلقت راسي. واخا واخا. وكتصلي؟ الحمد لله. ما عندك حتى شي بليه لا كان لا كارو لا شيشة لا؟ لا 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 لا. وهاخا هاد السيد اللي باغا تزوجي به يكون في مكان ما عندكش مشكل؟ لا، حيتاش انا دابا مقيمة في الامارات، donc خاصو يكون في الامارات. وفين غنلقاه لك انا في الامارات هنا؟ ياك ما عاودوا لك انا Google Chrome. ولا Google Maps. راه انا يلا زيدي نشوفو نقلبو، خصو يكون في الامارات. انا غنشوف نحاول، حيت راه même عرفتي شحال التعليقات راه باش نلقى لك هاد السيد. واخا شحال خصو يكون في عمرو؟ المهم انا دابا في l'âge ديالي 36، donc 39 40 45 بحال هكذا. واخا نجرب. كاين شي واحد ساكن هنا في الامارات هنا يكون 39 40؟ الا كان شي عفريت هنا ساكن في الامارات بغيتها انا في الامارات، باينة عليك اثر الامارات. باينة عليك، باينة عليك. انا في الامارات. طلع اخويا نادي. السلام عليكم. السلام عليكم. وهضر. السلام عليكم خويا. اسمح لي غير لبسي تيشورت عافاك. انت في الامارات؟ نعم. فين ساكن في الامارات؟ شنو بلاصة؟ انا في شارجه، شارقه. يلا دير كاميرا، دير. واحد الدقيقة لبسي التيشورت ديالي عافاك. هذاك السيد اللي حداك طالق الله يقول لي نقص منه. نعم. داك التليفون اللي حداك طالق الله يقول لي نقص منه. لا ما حدايا حتى واحد، انا بوحدي في الدار. لا كاين تليفون حداك. واحد الدقيقة الله يحفظك. كتعاود. لا والله ما حدايا تليفون. واخ اسمح لي دقيقة الله يحفظك. السلام عليكم خويا، انت في الشارقة؟ نعم خاي. شحال اش كدير تما؟ اش كتخدم؟ ها؟ اش كتخدم تما؟ انا في الامن الخاص. اش كدير؟ بوليسي؟ لا لا لا، امن sécurité. مزيان. وهاد السيدة مهتم بها؟ ما عرفتش على حسب. بغيت نسولك واحد السؤال عافاك. لا واش انت مهتم بالسيده؟ ما تسولنيش انا. السيدة مهتم. بغيت نسولك عافاك، ماشي نسولك عافاك، اسمح لي. واخا مرحبا. سيري انت تبعي. كضحكي زيده في عرس.